ابطال ديالى ان شاء الله صامدين صامدين للصبح لاي وقت ان شاء الله باذن الله، انضماما لاخواننا بالناصريه وبالنجف وبغداد وبابل وبكل المحافظات، ودماء الشهداء مو اغلى من عندنا. بدور واحنا للوطن ان شاء الله. هاي باقين، هاي ديالى بعقوبة. نحتاج دعم من الناس الخيرة، الناس الخيرة نحتاج من هذا دائم، يجيبوا لنا فلوس، يجيبوا لنا خيم، يجيبوا لنا بطانيات، يجيبوا لنا فرش، لان هاي الارض فراشنا والسماء الحافلة، ما عندنا غيرها. هاي الولد هناك كلها صامده ان شاء الله، والطرق كلها مسدودة مع المجسم باذن الله تعالى. حيدر.